يا أصدقائي، كيفكم؟ شو أخباركم؟ إن شاء الله تكونوا بخير. اليوم رح أجيكم فيديو جديد، إن شاء الله ينال عجبكم. طبعا مثل ما انتم شايفين اليوم بلشت شتوية ودنيا كتير كتير برد. طبعا يا غوالي هون هذيك المرة لما قلت لكم إنه هون في مكان تثلج، مثل ما انتم شايفين مزينين الشطاط كله. طبعا نحن جينا كان الدنيا الليل وما شفنا التثلج اللي هون. شوفوا يا جماعة الخير، شوفوا لما جينا هذيك المرة ما كانوا جاهزين التثلج كله. طبعا معملينه في السياحة مثل ما انتم شايفين. هذا هو السياحة، سياحة. شوفوا شلون مزينين. طبعا بالليل بتصير الدنيا كتير زحمة هون مثل ما انتم شايفين، الموسيقى والمكيفين هنا مكيفين. طبعا بالليل بيضوي ضوي. شوفوا هذا لابس نفسه على التثلج، على التثلج. بس أنا ما بسترجي. شوفوا الزلمة كبير كمان، والابن عم يتكش. هلو. طبعا بيحتفلوا برأس السنة مثل ما انتم شايفين، بيجيبوا الأشجار بيزينوه، مبسوطين كيفين الدنيا كلهم لإلهم. سبحان الله. طبعا بالليل مثل ما قلت لكم بتصير زحمة كتير كتير. طبعا هن لا بيهموا البرد ولا شيء، المهم ينبسطوا. وهلا يا أصدقائي رجعنا على البيت. طبعا برا كان كتير كتير دنيا برد، وأنا على طريقي جيت على سوبر ماركت اشتريت هالبسكوت هالنوع، كانوا حقه 3 ب5 أورو، أخذت من هذا النوع. ما بعرف إذا طيبة ولا مو طيبة، أشوف إذا طيبة برجع باخذها، إذا مو طيبة على هيك بكفي. إيه والله يا جماعة، يعني صار عنا شكل فظيع الدنيا. يا بسم الله، هدول هن على الشكل فظيع صايرين الدنيا برد. يعني كل رأس السنة هيك بصير. خلينا نشوفك. كمان إذا كانوا طيبين ولا لا. طبعا هدولين بقلبهم شوكولاتة، اللي شايفين شوكولاتة بالنوع الفندق. بسم الله. هدولين شوفوا يا جماعة، هدولين هيك بقلبهم. طبعا في هذا مو عجوة، هذا شوكولاتة. لا والله يا جماعة الخير، أدوق. يا بسم الله الرحمن الرحيم. ماشي الحال، ماشي الحال يا جماعة الخير. أولاد رح ياكلوا طبعا مع قهوة كمان فينا ناكلها. طبعا يا أصدقائي مثل ما قلت لكم، بتمنى تشاركوا بهالقناة، توصلوني للألف يا جماعة الخير، فضلا وليس أمرا. يعني ما بعرف شو بدي أقول، تقريبا صار لي 9 أشهر ما وصلت للشروط اليوتيوب. لحد هلا أنا ب252. يعني ما بعرف أنا ليش حظي هيك، ما عندي مشتركين. بتمنى تشاركوا بالقناة، توصلوني للألف يا جماعة الخير، وفضلا وليس أمرا. ولا نقول لكم bye bye. وهي بسكوت طيبة مع قهوة أكيد رح يصير طيبة. وشكرا لكم، شكرا اللي عم بيتابعني، شكرا كمان اللي ما عم بيتابعني. وبالكم bye bye على فيديو جديد ونهار جديد إذا كان لنا نصيب بهالدنيا. ونقول لكم bye bye.